شو هاد؟ لحظة، لا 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 لا، خلص خلص، ارتاح ارتاح ارتاح. مين بده يحكي معه طيب؟ ايه انا اخر وحده بحكي معه، ما بطيقه اصلا وقت ما فوت على الشركة. طب ما حدا بدك حدا يحكي. انا بخاف منه يا اخي، بخاف منه، ما بعرف قد شفته قد معصب. طيب انا بس انا مش راح احكي. لحظة شوي، ليه ما بتفوت انت؟ انا بدي فوت يا خيي، ما انت الزلمة بيناتنا. ايه ايه معها، انت زلمة هيك بتفوت وبتقدر تحكي هيك بصراحة. بيكرهني بيكرهني. لك حاج تقلي بيكرهك، انت اضبط واحد، لا انا ولا هي رح نفوت من هلا. شرفك، حدا منكم لازم يفوت، انتم بنات، انتم نسوان، انتم عملوا له هيك بس طريق حلو. ما شفتوا كيف هو فايت مسمسم؟ انا بدي احكي معه يعني، بدي ايه ما بينقال له bonjour. فؤاد وين؟ فؤاد تأخر اليوم على حظنا. فؤاد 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 bonjour. جيتوا الله جابك. شو بكم مثل واقفين بعزا، شو قصتكم؟ ليك فيك تفوت تحكي مع المدير؟ اي مدير؟ ها؟ اي مدير؟ مديرنا، ما في غيره. منشان شو؟ كرمال الزودة. وليه ما بتفوتوا انتم تحكوا؟ لا انا ما بفوت، انا من الصبح اصلا مش طايقني، من الصبح فايت. فوت انت، فوت، ليه ما بتفوت؟ انا رح اقول لك شغله، انا ايه عم بقول لهم بيكرهني، بعدين اليوم فايت جاي معصب من اول ما فات، كيف بدي اقول لك يعني بازق بوجهه الشيطان. ايه ايه انا شفته هيك عم بقول لك. بعدين انت اقدم واحد يعني، فانت هيك بيسمع منك. يا خيي انت عندك طريقتك، ملسين. أيوة. ملسين. طيب شرفك فؤاد. خلص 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 بس فوت قول له انت شو صار بالزوده، احكي بالزوده. خلص انا بفوت. شكرا معاكم. يلا من هاي العين قبل هاي العين. يلا. صباح الخير حضرة المدير. صباح الخير. صباح شو؟ صباح الخير. عفوا حضرة المدير. خير شو في؟ في موضوع بدي احكيك فيه اذا ممكن حضرة المدير. الموضوع شو؟ بخصوص الزودة لإلي وللموظفين. بخصوص شو؟ بخصوص الزودة إلي وللموظفين، الزودة. الله يخليك. شو هاد؟ شو هاد؟ لحظة، لا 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 لا، خلص خلص، ارتاح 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 ارتاح، هدي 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 دخيلك، هدي، الله يوفقك الله يوفقك، هدي. خلص خلص، حقك علي، حقك علي. طلع من وجهي. طالع طالع وحياتك. طلع من وجهي. طالع طالع. شو؟ هيدا فؤاد اللي بعرفه، شو قال لك؟ فاجأني. لا إيه؟ شو هاللطف؟ بياخذ العقل. شرفك. قال لي خلي لي اياها بس 24 ساعة وبتلكم اياها، خلص ما بصير الا على خاطركم. ولك ربك، شفت كيف؟ ايه دمي كثير. شو بك فؤاد؟ فؤاد؟ شو صار معه هيدا؟ موضوع شو؟ انا مرتي منا طرطوره، مرتي منا طرطوره، انا مرتي منا طرطوره، عارفه بهالشيء اللي عم بيصير. عم بلمعوا عيونه مان. اطلع لبرا. ما بدي. كيف عم بيتحكم فينا بهالبيت؟ هيك بتطبشوا الباب؟ الهوا طبشه مش انا.